بعد ما قلتوا لنا على مطعم البو براري، اليوم رايحين نجرب عنده الريوق، نعطيكم راينا، تابعونا. اليوم احنا يم مطعم زياد البراري، راح نجرب عندهم الريوق ونعطيكم راينا. تعالوا خلينا نفوت. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة قول لي خال، انتم اليوم مطعم البو براري، مو صحيح؟ نعم. وين مكانكم بالضبط؟ مكاننا حي الشرطة. حي الشرطة. مقابل الضباط. مقابل الضباط. قرب جامع الرزاق. أو قرب جامع الرزاق. شو عندكم ريوق؟ باقله بالدهن هاي. باقله بالدهن. أكلتنا العراقية. اي مشهورة. مخلمة لحم. مخلمة لحم. بتيتة. بتيتة. كبة بالسوب، كبة بالشوربة، عندنا بيض بالدهن الحور، عندنا أكلات الشعبية، كبة. عاشت ايدك. لفات، فلافل، بيض مسلوق. توصيل عندكم؟ توصيل والله كان عندنا توصيل وبطل حاليا. حاليا، يعني ان شاء الله يرجع. ان شاء الله على المستقبل. ان شاء الله. احنا اليوم جينا نجرب عندكم الاكل. هاي مخلمه بتيتة. نعم. وبعد عندكم ايش عندكم مخلمه بعد؟ مخلمة لحم عندنا. لحم، ايه. لحم. ايه. عندنا كبة بالسوق. كبه بالسوق، ايه. باقلة بالدهن. هاي الكبه بالسوق، صح؟ بالسوق. هاي بالدهن الحر. اول مرة الباقله، اسمها. ويا شوية طرشي. طلبت مخلمة لحم، طبعا ينزل وياه هذا الزلاطة بهذا الشكل. جربنا الاكل وننصح جدا بهذا المطعم، نظافة، خدمة وطعم. ومناظر جديدة. وهاي مناظر جديدة.